كنتي كتقرا في ال sixième ولا في الباك وباغي دير الهندسة المعماريه، ضروري تفرج في هذا ال reel حتى الاخر. في المغرب الهندسة المعمارية domaine اللي ما خدامش مزيان. الاغلبية ديال الناس اللي كيقراو في المدارس ديال الهندسة المعمارية فاش كيتخرجوا ما كيلقاوش خدمه. ضروري غادي تكون سمعتي هذه الهضرة في شي بلاصة ولا قالها لك شي واحد، ولكن هذه الهضرة راها غلطه بزاف. الهندسة المعمارية من les domaines اللي خدامين مزيان في المغرب ومن les domaines اللي ما فيهمش المنافسة بزاف، حيتاش كنلقاو مدرسه وحده ديال الدولة ديال الهندسة المعماريه، هي المدرسة الوطنية للهندسه المعمارية اللي déjà هضرت عليها، واللي بقاو كلهم privé. وثاني حاجه، الناس اللي كيقراو هاد ال domaine في l'EDA راهم كيقراو 6 ديال السنين، يعني ما كيتخرجوا حتى كيكونوا ضابطين هاد ال domaine مزيان. وحسب واحد التقرير اللي لقيته، فراه 80% من الناس اللي كياخذوا الدبلوم ديال l'EDA كيخدموا من وراء 6 شهور كاقصى تقدير من وراء ما ياخذوا الدبلوم ديالهم. وهذا العدد راه كبير بزاف الى جينا نقارنوا بواحد les domaines اللي كاينين اخرين في المغرب. كخلاصه، اللي كيعجبك هاد ال domaine سير قراه، وما تنساش تبارطاجي هاد ال reel ضروري مع صاحبك، حيت كاينين بزاف ديال الناس.